مرحبا، رح نساوي اليوم العجينة العشر دقايق أو العجينة السحرية اللي ما بدها تخمير. رح يلزمني 2 كاسة طحين، 1 كاسة مي، 1 كاسة حليب، بس لازم تكون درجة حرارتهم فاترة، مي سخنة ومي باردة. 1 معلقة كبيرة خميرة، و2 معلقة كبار سكر، 1 معلقة صغيرة ملح. رح أخفقهم مع بعض كتير منيح، بعدين رح أتركهم ليتخمروا 10 دقايق على طرف. ممكن تخمريها 15 دقيقة. بعد ما تركناهم يتخمروا 10 دقايق لربع ساعة، وهذا هو السر في هاي العجينة، انه تتركيهم يتخمروا مع بعض. بعدين رح نحط بقية المقادير. رح يلزمني 3 كاسات من الطحين، نص كاسة من الزيت النباتي، 1 معلقة صغيرة من البيكنج باودر. رح اخليهم مع بعض ينعجنوا كتير منيح. بعدين بدي اعمل تجربة، اذا مسكت العجينة في اصابعي وضلت تلزق معناتها العجينة لسه ما صارت جاهزة، بدها كمان عجن. رح اخليهم مع بعض ينعجنوا لبين ما امسك العجينة في ايدي ما تلزق. بهي الطريقة بعرف انه العجينة خلصت عجن. خلصت العجينة. صحة وهنا، تابعوني المزيد من الوصفات على اليوتيوب سويت سباي سيما، واهلا وسهلا فيكم الاشتراك بقناتي. هاي العجينة رأسا ممكن تستعمليها، ما في داعي للتخمير. رأسا بتعجنيها وبعدين رأسا للخبز. ممكن تستعملي فيها كل انواع المعجنات والبيتزا.